السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو تبعنا اليوم هنتكلم عن الأعراض، اللي هو الأعراض هذه الحالة هو استمرار السعال بعد 7 أيام من الإصابة بالبرد، ارتفاع درجة الحرارة، الشعور بألم في الرأس عند الأطفال اللي بتزيد أعمارهم عند 5 سنوات، ظهور رائحة كريهة للفم، المعاناة من آلام الأسنان والشعور بألم في الأذن وتورم المنطقة حول العيون، والعرض الأخير المعاناة من سيلان الأنف اللي ممكن يستمر لأكثر 10 أيام. هذه الأعراض اللي حكينا عنها هي أعراض حساسية الجيوب الأنفية للأطفال. نبذة قصيرة عن الجيوب الأنفية. تعرف الجيوب الأنفية على أنها تجاويف أو جيوب مملوءة بالهواء تتواجد في عظام الوجه حول الأنف، محاطة بالأغشية المخاطية، وعند الإصابة بنزلات البرد أو الحساسية تتهيج هذه الممرات مسببة ظهور العديد من هذه الأعراض اللي حكينا عنها سالفا. أتمنى تكونوا استفدتم من هذا الفيديو اللي كان بعنوان أعراض حساسية الجيوب الأنفية للأطفال. أتمنى تكونوا استفدتم من هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.